السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ بخير الحمد لله. كنتمنى تكونوا بصحة جيدة اخواتي. نتوما كتفرجوا في هذا الفيديو، نهار جديد وفيديو جديد كما العادة معكم. ايوا العادة كما العادة، اليوم راني معكم في الكوزينة ديالي الحمد لله. هاد العشية هادي بغيت ندير واحد الحريشات ديال القمح، طحين ديال القمح. بسم الله توكلنا على الله. وقلت علاش ما نشاركهمش مع المشاهدين. الصراحة دايجين كنديرهم، الصراحة انني دايما كنديرهم، ماشي اول مرة ولا ثاني مرة. زوينين تبارك الله، كيجيو فنين. وكراكم دايرين نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ دايرين؟ عزيز عليكم؟ كنقول لكم بزاف بزاف شكرا البنات على الكومونتيرات ديالكم، على التعليق ديالكم الزوينة بحالكم، شكرا. هادشي اللي كاين البنات. كما كتشوفوا هنا عندي الطحين ديال القمح، راني déjà انا مغربلاه. وندير شي حريجات هكا باش نشربوا اتاي انا وآية. كبار فيه ولا خرجت من الخدمة، خرجت مع داك 6. هذا الطحين هنا غير ديال القمح البنات بوحديتو. ها نتوما راه غادي يجيكم التصوير ناقص، انا علاش كما راكم عارفين ندير التصوير على قد الحال وصافي. انا الطحين ديال القمح ما مغربله ما والو، به بالنخاله ديالو. يعني ماشي مغربله، ولكن مغربينها غير بالغربة ديال السلك. كاين اللي غادي تعرف هاد الطريقة هادي بالغربة ديال السلك. ها انتم شوفوا كيفاش كيجي مزوينة تبارك الله، حرش طحين حرش زوين بحال شكل السميده. ايوا هادشي اللي كاين البنات. نتمنى يكون هذا الفيديو خفيف وظريف على قلوبكم بزاف، وشكرا على التعليق ديالكم الزوينة. وسمحوا لي راني كنغيب عليكم بزاف، ماشي غير شوية، راكم عارفين والله الا غير مع الوقت لا اله الا الله. ما كرهتش كل نهار نحط لكم الجديد، ولكن راكم عارفين مع الوقت وصافي الخدمة والله ما كنسالي. بسم الله توكلنا على الله. هنا غادي ندير الزيت. وهنا ندير الملحة، ندير الملحة هنايا. قلت لكم البنات انا والله ما كنت غادي نصور، ولكن هذه بزاف ما صورت معكم، وقلت علاش ما نصورش مع المشاهدين. من داك النهار اللي درت معكم داك الغدا من تما صورت، حيت علاش ما كيوصلنيش الوقت. راكم عارفين نخرج retard من الخدمة، دابا النهار قصر، 6 كتجي مع المغرب، يعني المغرب دير عليا وانا راني عاد جاية من الخدمة. وهنا كما كتشوفوا ندير خمارة حمراء. بسم الله توكلنا على الله. ندير لها واحد المعلقة ديال سنيده باش يجيو هكا محمرين وصافي. وصافي غادي نحاول نبسبس هاد الخليط كما كتشوفوا هكا بيديا. بسم الله توكلنا على الله. غادي ندير هكا خير باش غدا في الصباح ان شاء الله الفطور يبقاو لي الفطور باش نفطر في الصباح بيهم. والخليط على حسب الماء، على حسب الخليط ديالكم. راه ماشي السميده، راه الطحين ديال القمح. وصافي ندير كويس ديال اتاي البنات باش نحيدو العيا، راكم عارفين مع العيا ومع سميتو. ندير تما المقله تحمى. بسم الله. نقص هكا البوطه باش ما يجيش حروقين كيتحرقوليش هكا. نشعل تما الماء باش يحمى ندير اتاي. هادشي اللي كاين البنات، المرا اللي كتخدم داخل الدار وخارج الدار هي هادي، يعني واخا راه على اتاي. انا اصلا كنخرج حتى ل6 من الخدمة، دابا راه قولي 7. المرا اللي كتخدم على وليداتها داخل الدار وخارج الدار، الله يعاون كل واحد يا ربي، امين. الله يعاوننا على وليداتنا. شافينا راني عيانه البنات، داو معايا شوية راني عيانه. عرفتي راني كنموت الغدا قاتلاني، راني مساليه فيها، ما نقدرش حتى نهضر حتى راه نبدل. غادي نخليه هنا حتى يطلق. دابا اتاي بالشيبه، هذا راه وقت الشيبة البنات. عرفتي هاد الحريشات ديال القمح شحال هما في خاطري هادي بزاف، وانا متشياهم، تشهيتهم الصراحة، تشهياهم والله هادي بزاف، وانا جايين في خاطري هكا الحريشات. صافي خليكم هكا معايا باش ما يجيش البنات فيديو طويل. الشيبة نغسلها بالماء حامي ولا نشليها بالباب باش ما تجيش مرة، حيتاش راه ما طايحاش الشتا عليها. بسم الله. خاويهم، راه حنا غير هزنا حطينا. إيه. صافي الا كاين شي هكا السميده ولا هادي تحاولوا تكحتوها باش ما عرفتوا العشاء كيودنا البنات. المغرب داينا حفظ شتي المغرب كيجي مع داك 6:30 صافي تتكوني في انا يلاه جاية ودايا المغرب في الطريق، دابا العشاء راه كيود. سبحان الله، ولا النهار تي كتجري والنهار كيجري، انا كيبان لي نهار متسابق معايا حنا الله يلا تيبان حنا والنهار حنا متسابقين، حنا الساعة هي كتجري وانا كنجري الساعة والله العظيم. وصافي غادي نحاول نوجد هنا باش نشربوا اتاي، ندير شوية confiture. ما تزيدش وحده لتما ساعة ما تاواتش. ندير شوية زيت زيتون هنايا. وهنا الزبدة البلدية. وهذه البنات عندي مسلاله، مسلاله كاين زيتون الخضر وكاين مسلاله. يعني راه كاين هكا اللي صحاب البلاد هكا اللي كيعرف الفلاحة والزيتون عارف بلاد، عارف الزيتون مسلاله. يعني هذه سميتها مسلاله، ماشي زيتون الخضر، مسلاله. هذه مسلاله يعني كنديروها حنايا بالبلاد ديالنا، كيديروها بالملحه والماء، كيطيبوا كيصوبوها بالملحه والماء، ومني كطيب تزيدو فيها الحامض، تزيدو فيها داكشي بحال شكل الزيتون الخضر. غير هذه كتكون تامره على الزيتون الخضر، كتكون يعني تامره بزاف تبارك الله. والحمد لله هذا العام الخير موجود، يعني لا الزيتون ولا الزيت، الحمد لله الخير موجود الحمد لله. هذا العام ماشي بحال العام اللي فات، الزيت كانت كدير 100 درهم ليترو، هذا العام راه الزيت جديدة كدير 70 درهم، جديدة 70 درهم. صافي بقات لها الوحيدة هي هذه. المهم اخواتي بغيت نشارك معكم العشية ديالي وصافي، هادشي اللي كاين البنات. وكنشكركم بزاف بزاف على التعاليق ديالكم الزوينة وداك اللايكات والتشجيعات ديالكم باش هكا نقدر نحط لكم الجديد. راكم تشوفوا يعني كنخدم ونشارك معكم يوميات ديالي في الخدمة، كنشارك معكم يوميات ديالي في داري، يعني الحمد لله. غير واش هي داك يعني الوقت ما كانش، راك عارفين التصوير خصو الوقت، خصك باش تمونطي الفيديو، باش بزاف ديال الحوايج. ولكن هكا يعني مع التشجيعات ديالكم مع داكشي كنقدر هكا نصور. راني ما تنقدرش نهضر، راني مريضه شكوى الله، مانيش قادرة نهضر. هادشي اللي كاين، اللي كتخدم على وليداتها الله يعاونها داخل الدار ولا خارج الدار. اي مرة اللي كتكافح على دارها وعلى وليداتها الله يعاونها يا ربي امين. هادشي اللي كاين اخواتاتي. بسم الله. كيعجبني هاد الطبيصلات، انا كنبغي نفضل ندير في الطبيصلات هكا، كيجيو هكا طوال زوينين. صافي حتى انا بغيت نزيد حيت غير حنا وآية، الوالدة راه ما كايناش، راه في دار اختي، غير انا وآية واميره في الخدمة، هذاك الشيء علاش. شوف انا شاداني هاد الغدا راه كتخنقني، كتجي فيا بزاف. انا عاد باغا نمشي نفوت الا كنت والله في هاد يومين، نهار الاثنين نمشي للطبيب ان شاء الله. كنت نستعمل لها الدواء، وهذاك الدواء ملي كنت نستعملو لها صافي كنت الحمد لله ارتاحيت، يعني كنت بريت صافي، كريت لها الدواء عاوتاني ولات ليا، وليت ما صافي بحال وليت صافي كثر ما كنت. وصافي اخواتاتي، هي هذه الطبيله ديال تاع ال goûter نتاعي وجدتها معكم. هادشي اللي كاين، هذوك هما الحريشات، شوفوا شحال زوجين تبارك الله. هادشي اللي كاين، كنتمنى هاد الفيديو خفيف وظريف على قلبكم، وتهلاو في راسكم، وما تنساوش داك الكومونتيرات ديالكم الزوينة وداك اللايكات وواحد التشجيعات من عندكم. وهادشي اللي كاين البنات، وتصبحوا على خير، وكنتمنى ما نغيبش عليكم بزاف. الكشكوشه صراحة اتاي، انا كيعجبني اتاي بالشيبه الصراحة. وهادشي اللي كاين البنات، والسلام عليكم وتصبحوا على خير.